شكرا لك نايف. عبدو بسيسي لاعب الخبرة ولاعب الأنصار كابتن، يعني كحارس مرمى كاشف الملعب كله بالضبط. شو اللي قاعد يصير كابتن؟ يعني نزيف من النقاط، الفريق يعني لا يفوز في أي مباراة ولا يتعادل أيضا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على كل حال. بصراحة احنا بنلعب بنأدي بالذات مع الفرق الكبيرة، بنأدي مستويات طيبة، لكن في النهاية بنخسر بصراحة بأخطاء مننا بصراحة بدائية، لكن هذا حال الكورة والحمد لله على كل حال. داخل الملعب كابتن تشوف يعني في تعاون من اللاعبين، يعني تكتيك المدرب تطبقونه داخل الملعب؟ والله شوف، العيال بيأدوا بأمانة، هذه إمكانياتنا بصراحة، ما نضحك على بعض. بدون أجانب بعد، يعني هذا زاد الطين بلة. أجانب وبدون لاعبين خبرة بصراحة وسط الميدان أو في الدفاع ترى يأثر. شوف أنت ما شاء الله دفاع الشباب ما شاء الله اصطلت على النبي، تلقى نايف، تلقى تفاريس، تلقى وليد عبد ربه. أنا مع احترامي مساكين اللعيبة يعني صغار في السن بصراحة. شو اللي تحتاجونه يا عبدو؟ نحتاج بصراحة لاعبين على مستوى عالي يساعدوا الفريق، ما يكونوا مع احترام اللعيبه اللي مشوا زي اللعيبه اللي مشوا بصراحه، يكونوا لعيبه على مستوى عالي يساعدوا. الاجانب هم اللي اختيار المدرب او الاداره؟ والله بامانه اختيار المدرب هو اللي اختارهم وقال على ضمانتي، وانا دربتهم في البوسنه ويعرفهم ويعرف امكانياتهم. مع الاسف شفنا مستوياتهم بصراحه. لعيبتنا انا بالنسبه لي يلعبوا لعيبه المحليين افضل، قال شيء يستفيدوا ويكسبوا خبره. هذا حال الكوره. الله يعطيك العافيه. شكرا.